من فوقهن والملائكة يسبحون بحمده ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم والذين اتخذوا من دونه أولياء الله هو الولي وهو يحيي الموتى الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل وكذلك حتى تتركوا أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة يدخل من يشاء في رحمته ويرون ما لهم من ولي ولا نصير اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير فما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب فاطر السماوات والأرض جعل لكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يزرعكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير هو مقاليد السماوات ومن الأنعام أزواجا يزرعكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير له مقاليد السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا فيه شيء وهو السميع البصير আবার শামীম বাসী ইন্নাহু বিকুল্লি শাইইন আলিম شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا بإبراهيم وموسى وعيسى أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه وقال المشركين تدعوهم إليه ما تدعوهم هم إليه الله بكل شيء الله يستبيو إليه من يشاء شرع لكم ويهدي إليه شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وعيسى وموسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب كذلك أوحينا إليك القرآن عربيا لتنذر أم القرى وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير اختلفتم فيه من شيء فحكمه এবার শেষ আয়াতটা না হাত সরাও এখান দিয়ে একটু ভালো হলো না আচ্ছা এখান থেকে আবার বলো তো সারা থেকে আবার বলো সারা লাকুম বলো
বলো, সমস্যা নেই, বলো। ভিডিও অফ করো।